كنت في 44 صافي، فاش صوناو ليا، فاش وقعت حتى هذيك الحاجه، راه حنا كاملين الناس خارجين على برا ديك الساعه، وجات لينا التليفون راه فلان فلان راه اش وقع. حنا فاش جينا الصباح، ليه في الصباح جينا لقينا الدعوه، جاب الله العائلة بعدا شويه. المهم الناس اخرين راه تضرب، وراه بنادم السيد تهرس في رجلو، الضرب كامل جابوه لهنايا، حاجة جايبونو من تما لهنايا. إيه الدوار اخويا، عا نقول لك الدوار جا عالي شويه، خصوصا هذا اللي ما قلت لك هذا عالي شويه، يعني هذا ماتوا فيه بزاف الناس. حيت علاش الدوار فاش بنادم كاع يبغى يهرب ما كاينش كيفاش يهرب، مع الدوار عالي، الدار كطيح على دار، راه شتي كلشي، راه الدوار جا على جا فوق الجبل، يعني الدار كطيح على دار، هذا هو المشكل. يعني كلشي تريب. كلشي تريب. الجامع اللي كان اي الجامع راك عارف راه بقات فيه هذيك الشيء اللي كيبان لك تمايا. يعني كلشي تريب الدوار باكمله. كلشي الدوار مشى. وماتوا فيه قلتي 15 واحد. حنا هاد الدوار اللي ماتوا فيه 15، هذا اللي حدا، هذا هو ديالنا، هذاك ديال الناس الاخرين اللي حدانا تما، هذاك اللي ماتوا فيه الناس بزاف. شحال تقريبا مات فيه؟ هذاك اخويا ما سمعت انايا تقريبا شي 23 واحد ولا المهم تقريبا نقول 30 واحد، هادشي اللي غيكون تما تقريبا. ماتوا. انا باقي شي ناس شوية باقيين، ولكن الناس كاينين، الناس اللي باقيين في السبيطار وداكشي. حنا كنتواجدوا في واحد المنطقة سميتها منطقة انزر، كتنتمي لجماعة تيزي نتاس اقليم تارودانت، فخصوصا في الدوار ايموزاز. دوار ايموزاز يعني اللي هو اشد تضررا من ناحية يعني التدمير ديال الديور ومن جميع الاشياء الاخرى، ولكن يعني في الوقت يعني فاش كاين هذا المشكل هذا ديال سميتو هذه الفاجعة هذه، يعني كاين واحد سميتو واحد الخوف، واحد يعني الناس كاينوا يعني خايفين بزاف، وخرجنا ويعني كاين اللي خرج وكاين اللي مات مسكين مدفون تما وكيغوت، ما كاين اللي يسمع ليه، ما كاين اللي سميتو غياب يعني ديال يعني سميتو القوات اللي غادي غتساعد الناس باش يتجبدوا، ما جبناهم حتى يعني البارح في العشية فاش جبناهم، وجبناهم في واحد الوضع اللي هو مؤسف جدا، ما غتشوف كاع الناس اللي جبنا تما راه شحال تقريبا من واحد جبتو؟ شي 6، يعني عائلة، وقول عائلة كاملة في واحد الدار ماتت مسكينه كاملة، وهم كاينين تما شي 48 ساعة، شي 48 ساعة هما كاينين في ديك الدار وما كاين اللي يجبدهم، يعني حيت طايحين يعني واحد سميتو كاينين غارقين نيت سميتو في الدار. المنطقة ديال انزر كاملة راه متضرره يعني بشكل عام، يعني والدور هذا يعني هو اللي متكرفص بزاف من حياة يعني المعاونات والقافله، يعني تكون يعني حيت عندنا واحد المشكل ديال الطريق، ما عندناش طريق باش اي حاجة جات ما كتوصلش، كدوز direct حيت الطريق ما كايناش، والا كاع حطوا لك شي حاجة خصك انت تجيبها، كيفاش غتجيبها والطريق، وحتى الخسائر كاينين خسائر ديال المواشي ما كاينين، يعني حتى هما راه ماتوا، يعني بقاو شي جوج باش كما كنقول. يقول الريحة، يعني كتشم واحد الريحة. اي كتشم واحد الريحة بالنسبة للناس اللي جبناهم يعني البارح اللي كان علاش كنهضر، راه ما جبناهم ودرنا الكمامات ودرنا، ولكن الريحة باقا يعني كتشمها لحد الان كتشمها، يعني كتشوف ذاك الوضع ما غيتنسى لك كاع في الذاكرة ديالك، ما غيتنساش، يعني واحد الوضع اللي مؤسف جدا، واحد الوضع اللي ما شاء الله وصافي، يعني الناس تكرفصوا به معنى الكلمة، انسان تحت التراب 48 ساعة ما كاين اللي يجبدو، ما كاين سميتو، راه يعني هذا بالفعل غادي تكون واحد الريحة اللي يعني اللي هي بزاف كاع مؤثرة بزاف من ناحية الناس اللي كيجبدوا، من ناحية حتى بنادم اللي كيشوف. هذا هو اللي سميتو، كنتمناو يعني الخير ان شاء الله يكون ان شاء الله، وتكون واحد المساعدة من طرف المسؤولين، من طرف الجهات المسؤولة على سميتو، ويتعاون معنا ومن ناحية الخسائر المادية ومن ناحية الخسائر البشرية، يعني يعوضوا الناس يعني غير اقل، غير يخفوا عليهم شوية. اما سميتو، اما الازمة ديال النفسية غتبقى الانسان ديما غيتفقد ديك الفاجعة اللي طرات ديك الوقت فاش وقعات. انسان كيشوف دارو كتهز، ما عنده ما يدير، كيشوف ما عنده ما يدير، هز اليدين للفوق وصافي كيشوف. وشكرا لكم. المخابرة الجماعية اللي درتوها. المخابرة الجماعية خويا شنو نقول لك، من نهار داروها، نهار سميتو نهار السبت، شي نهار السبت في العشية فاش داروا هادشي. شحال تقريبا من واحد دفن فيها؟ واخويا كيقولوا 400 واحد، هادشي اللي سمعت انا، هادشي ما كاينش بالضبط، يعني ما غاديش نقول لك انا بالضبط شحال من واحد، يعني الناس راه يضو تقريبا. هادشي انا سمعت هادشي، سمعته 400 واحد، كيقولوا 400 واحد هنايا دابا دروك، حيت راه كل دوار كتجي منه 30. 40 20. حنا دوار ديالنا فيه شي 15 واحد، يعني بلا ما نحسبوا حنا داكشي اللي مهرس، داكشي باقي في السبيطار شي، فهمتي كيفاش؟ باقي الناس في السبيطار باقي. شوية على الفاجعه. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو وديروا j'aime وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.